سلام البنات في les délices de خديجه، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نديرو كيف كيف recette جديده، حنديرو les pâtes ب sauce blanche. Les pâtes هادو تاع tagliatelles، هادو هما les pâtes، هذا هو النوع اللي راني حنديرو انا، tagliatelles واسمهم. واش نسحقو فيهم؟ Recette بسيطة بلا crème fraîche، انا راح نديرها sans crème fraîche ونديرها une sauce blanche. واش نسحق؟ الحاجة الاولى، عندي هنايا نص صدر قطعتو des carrés، نتوما دبروا راسكم واش عندكم، صدر ولا viande hachée ولا poulet haché. عندي مغرف زبدة كبيره، دوك نزيد لهم شوية زيت تانيت. عندي fromage portion ولا تاع الميزان كيما حبيتو. عندي حبه بصل كبيرة قطعتها صغيره، عندي زوج فصاص ثوم سكرفشتهم، عندي زعتره خضراء و les épices. واش عندي؟ فلفل الكحل، سكنجبير وجوزة الطيب نسكرفجها والملح. عندي كاس حليب ومغرف مايزينا نخلطها مع الحليب. الفرماج والمعدنوس، fromage râpé والمعدنوس نخليهم على الاخر. الحاجة الاولى واش نديرها دوكا؟ نروح ندير les pâtes تاوعي يغلو، parce que هذيك الماء تاعها نسحقو نبدا نمرق به. ندير les pâtes تاوعي يغلو في الماء والزيت والملح باش ما يلصقوناش. قلت لكم واحد ل10 دقائق هكا كيطيبوا هما، le temps اللي يتبان لنا سكالوب تاعنا مع ال poulet تاعنا مع البصل. نبدا ندير شوية زيت مع الزبده، نديرهم يتقلاو مليح مليح مع البصل والثوم. بزاف بنان هاد les pâtes، ونبدلو شوية على toujours نديروهم روج. ندير نحي جوزة الطيب، ندير زعتره تاعي خضراء، الملح، فلفل كحل وشوية سكنجبير. هكا نسكرفج جوزة الطيب. جوزة الطيب toujours بنينه في les sauces blanches ولا في بيشاميل ولا شوية برك ما نكثروش. ونروح نديرهم يتقلاو لي شوية. ال poulet تاعي درتو او يتقلى مع البصل، ريحته déjà راهي تشهي مع الزبدة وجوزة الطيب. والمقارون تاعي تاني راهو يغلي، دوك بالماء ديالو نمرق. السكالوب تاعي، ال poulet تاعي تقلى، دوكا ندير له الفرماج هكا، نخليه يطيب مع ال poulet يتفتح لي مليح، ونبدا نمرقو ال poulet تاعي، نمرقو غراف بالماء تاع les pâtes هكا بشوية نمرقو. هكا ندير له الغراف الاول، ها هو ندير الغراف الثاني هكا اللي نمرقو tagliatelles تاعنا، la sauce تاع tagliatelles تاعنا هكا. هي راهي طيب لي، نخليها طيب. نروح ندير هذيك المغرف تاع المايزينا نديرها في الحليب، كي يطيب لي شوية ال poulet تاعي و la sauce، نزيد هذاك الكاس تاع الحليب مع la maïzena و les pâtes. ندير المايزينا نحلها مليح في الحليب، ونروح نديرها في la sauce ديالي، ونحط les pâtes ونغلقها ونخليها طيب حتى كي تزيد طيب لي مليح. نزيد لها واحد ل10 دقائق هكاك طيب لي مليح. ندير لها ال fromage râpé والمعدنوس ونطفي لها، وال plat تاعنا يكون واجد. نزيدو الكاس تاع الحليب، رجعنا une crème، une sauce blanche. كاين اللي يديروه بلا crème fraîche وكاين اللي ما تكونش عندهم la crème fraîche، الحليب والمايزينا يكونوا في الدار، غير fromage portion. وهي تشوفوا كيفاش راهي la texture راهي هايلة. دوكا نخليه يطيب شوية واحد 2 دقائق هكا حتى 5 دقائق، ونبدا ندير les pâtes تاوعي. نحيت les pâtes تاوعي درتهم في la crème، قلت لكم يطيبوا واحد ل10 دقائق في الماء، ونديرهم في la crème، نخلطهم شوية ونخليها تزيد تطيب لي، يطيبوا لي كاع كيف كيف. نزيد لها واحد ل10 دقائق ونطفي لها، parce que ما فيهاش واش اللي يطيب، كلش طايب. 5 دقائق حتى 10 دقائق هكاك ونطفي لها، ونشوفوا ال plat تاعنا واجد. Tagliatelle تاعي راهي طايبه واجده. دوكا ندير لها المعدنوس، نخلي شوية برك باش نشبح به من الفوق في les assiettes، وال fromage râpé تانيت نخلي شويه، نخلطها وتكون tagliatelle تاعي واجده. Les pâtes تاعي يكونوا واجدين ونشوفوهم كيف كيف في الاخر في l'assiette. Voilà، ال plat تاعي راهو واجد، présentيتو هكا. شوفوا كيفاش درت له شوية fromage râpé، شوية معدنوس، ما نحكي لكمش، ريحه هايلة وبنين. انا دقته وتريشيت، بزاف بنين. ان شاء الله تسيوه مع هاد البرد، يجي بنين. نبدلو شوية على sauce rouge و sauce tomate. شوفوا ريحته هايلة ويشهي. ونتلاقاو ان شاء الله في recette واحدة اخرى. ما تنساوش، toujours نقول لكم، اللي عجبتها la recette دير j'aime وت partager مع les amis تاعها. نتلاقاو في recette واحدة اخرى ان شاء الله مع les délices de خديجه. سلام.